السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو اللي غادي نشوف فيها واحد الدرس اللي مهم بزاف، واحد الدرس اللي كيجي في الامتحان الجهوي ديال اللغة الفرنسية بالنسبة للمترشحين ديال باكليب ولا حتى المتمدرسين في الأولى بكالوريا. بالتالي الدرس اللي داويين عليه هو الدرس ديال لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت، نقدر نسميوه ميم لو ديسكور رابورتي، وهو نيت بلونجلي ريبورتيد سبيش. باش نقدروا نفهموا حنا علاش داويين هنا غادي نشوفوا واحد جوج لي فراز هنا. غادي ناخذوا لا بروميير فراز نقولوا par exemple je suis heureux. أنا فرحان. غادي نزيدو هنا دي أحمد. أنا فرحان قال أحمد. غادي ناخدو اون اوتر فراز اللي غتكون تقريبا نفس الشيء، ولكن غادي يكون واحد شويه د الفرق اللي بغيتكم تلاحظوا. غادي نقولو باغ اكزومبل أحمد دي qu'il est heureux. هاد لو فيرب هذا في البريزون، من بعد غادي تعرفوا علاش قلت لكم راه في لو بريزون، خدينا نورمالمون في لو بريزون لو فيرب دير. الوغ اش كنشوفوا هنايا؟ كنشوفوا بلي حنا قلنا نفس الشيء. انا فرحان قال احمد، اولا احمد قال بلي هو فرحان، يعني تقريبا قلنا نفس الشيء. غير الفرق اللي كاين هنايا واللي كتلاحظوا ايضا هو كاين عندنا واحد جوج لي كييم هنايا، عندنا ان بوان عاد كملنا هاد لا فراز، في حين هنا عندنا اون سول فراز، عندنا فراز وحده من البدايه اللي بدات بلا ماجيسكول وصلت بلو بوان. هنا قلنا عندنا جوج لي فراز، كاين لي دو كييمي، هنا عندنا اون سول فراز. اش كيعني هادشي هذا؟ كيعني بكل بساطه بلي هاد الجمل هادو راهم مخودينش في لو ميم ستيل، ما تخادوش في لو ميم ستيل اولا في لو ميم ديسكور، ماشي يعني في نفس الاسلوب. كنلاحظ ايضا واحد الحاجه اخرى بلي هادي كاينه هنا، كاينه واحد لاباغول اللي تقالت من طرف احمد وما تبدلاتش، كيف ما قالها احمد عاود قلتها انا هنا، وحتى هاد جو باغ اكزومبل كيعود على احمد وعاود قلتو حتى انا. الوغ هنا ملي كنقول جو راه ما كيرجعش عليا انا ولكن كيرجع على احمد، حيت خديت لاباغول ديال احمد كيف ما هي. في حين هنايا لا، ما خليتش لاباغول كيف ما هي، لكن بدلتها، تيبقى المضمون بيان سور هو لكن تبدلات. تبدلات لاباغول يعني الكلام اللي تقال من طرف احمد. وبالتالي هنا غنهضروا على بكل بساطه هادي كتعطينا لو ديسكور ديريكت. علاش لو ديسكور ديريكت ولا نقدر نسميوه باللغه العربيه الخطاب المباشر؟ علاش؟ حيت خديت لاباغول ديال احمد كيف ما هي، ما شونجيت فيها انا والو. هاد الفراز هادي تخدات في لو ديسكور انديريكت، يعني خطاب غير مباشر، ما خديتش الهضره اللي قال احمد وقلتها بطريقه مباشره، لا، لكن خديتها وشونجيت فيها شي حويجات عاد قلتها. غادي نشوفوا بوسيبلي في هاد لو ديسكور ديريكت راه ما كتكونش غير هاد لا فورم هادي، يعني ماشي دائما واحد لاباغول اللي بغينا ناخذوها راه كناخذوها بحال بهاد الطريقه هادي بهاد جوج المزدوجتين، لا، شي كاينين نقدر نلقاو ايضا واحد جوج حالات. نقدر نقولوا بكل بساطه احمد دي، غادي ندير جوج نقط دو بوان، غادي نقول باغ اكزومبل جو سوي heureux، انا فرحان. مزيان. شنو عندنا هنا؟ عندنا جوج النقط باش نقدر نحط لاباغول ديال احمد، اولا كنبدا بواحد لو تيغي، واحد العريضه، وكنقول جو سوي heureux، انا فرحان، فيرغول دي احمد. وغالبا الطريقه هادي وهادي باش كيجي نورمالمون ديسكور رابورتي في لي روبون، وغادي تكونوا عارفين هادشي هذا الا قريتو بيان سور لي زافر اللي عندكم في لو بروغرام. الوغ جو سوي heureux دي، وكنكمل احمد. غادي نعاود هاد لي دو فراس اللي خديت هنا راه هما دائما في لو ديسكور ديريكت، غير باش نبينسي كو هاد لو ديسكور ديريكت راه ما كتجيش فيه لا فراز غير على هاد الشكل، لكن نقدر تجي ايضا على هاد الشكل هذا. الوغ نقدر نعبروا عليها ولا نبينوها في الكتابه ديالنا بهاد لي دو كييبي جوج المزدوجتين، نقدر نعبروا عليها بهاد لي دو بوين جوج النقاط، نقدر نعبروا عليها ايضا على بهاد
لو تيغي هذا ومن بعد كتكون بيان سور اون فيرغول باش نقدروا نكملوا لا فراز ديالنا. غادي نعرفوا ايضا واحد الحاجه مهمه بزاف، قلنا هادي وهادي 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 بلوتو هادي هي لا بارول نورمالمون اللي تقالت، لكن خصنا نعرفوا بلي دائما كاين هاد احمد دي احمد دي ولا دي احمد، نعرفوا بلي هذا وهذا نورمالمون وهذا تا هو تيتسمى لو فيرب ان فيرب كتبو كامل ان فيرب introducteur. Le verbe introducteur on a même سميو le verbe de dialogue يعني فعل ديال الحوار. ما كاينش بيان سور verbe dire ولكن كاين دوطخ verbe بحال déclarer بحال annoncer بحال répondre بحال crier etc. هما دي verbe اللي كيبينوا لنا بلي هنا هاد الهضره تقالت من طرف شي واحد وكيبين لنا حتى الطريقه باش قالها. مثلا déclarer يعني صرحها ولا annoncer يعني اعلن دير قال répondre هي باغ اكزومبل اجاب ولا رد الى اخره. هذا تسمى لو فيرب انتروديكتور. خصنا نعرفوه حتى هو كنردوا له البال غادي نشوفوه من بعد سيكو حتى هو من بين العناصر المهمه خصنا نردوا لهم البال. هذا تسمى قلنا لو فيرب انتروديكتور ولا لو فيرب دو ديالوغ. كاين اوسي ان اوتر فيرب كيكون بيان سور في الداخل ديال لا بارول كيتعلق بلا بارول. هنا لو فيرب اتر عندنا اوسي هنايا. ومن بعد غادي نعرفو سي كو باش نشونجي واحد لا فراز باسكو هادشي اللي كيطلب منا نورمالمون في نهار ليكزامان كيطلبوا منا نشونجي واحد لا فراز من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. بحال كيف درنا دابا هنايا افترضوا ان مثلا هما عطينا هاد لا فراز هادي نهار ليكزامان شنو غيطلبوا منا نرجعوها في لو ديسكور انديريكت. كنرجعوها بحال هكا باش نرجعوها من هاد لو ديسكور هذا هاد الديسكور هذا يعني من لو ستيل ديريكت لو ستيل انديريكت. كاين مجموعه من الامور خصنا نرد لهم البال اللي كيتشونجا حتى هما مجموعه من الحويجات اللي كيتشونجا خصنا نرد لهم البال هما اللي غادي نشوفو في هاد لا فيديو. غادي نشوفو دابا دوك الحويجات اللي قلنا كيتبدلوا يعني ملي غنشونجي هذيك لا بارول ولا هذيك لا فراس ولا كيف ما هما كيسميوه نورمالمون لينونسي باش نشونجي هذاك لينونسي لو ستيل ديريكت لو ستيل انديريكت. بيان سور كاين مجموعه من الامور اللي قلنا كتبدل. هاد الحويجات هادو هما اللي غنشوفو دابا. غنبداو بالحاجه الاولى غادي نانسيستي عليها بزاف هما لي طون فيربو يعني الازمنه ديال الافعال. الازمنه ديال الافعال وملي كنهضروا على الافعال الفعل اللي كندويو هنايا هو هذاك لو فيرب اللي كاين في الداخل د لا بارول. الا عقلتو جو سوي اور الوغ لو فيرب اتر هنايا اللي غنردو له البال. الوغ لو طون فيربال ديال هذاك لو فيرب اللي كاين في الداخل ديال لا بارول غادي نشوفو من بعد كيفاش كيتشونجاو يعني من هذا لو طون هذا لهذا اشاك فوا. الوغ كاين لي طون فيربو كيتشونجاو الازمنه ديال الافعال. كاين اوسي واحد الحاجه اخرى اللي كتعلق نيت بالزمان هي لانديكاتور او لي زانديكاتور او حتى لي زانديكاسيون دو طون ولا طومبورال مؤشرات زمنيه. الوغ هاد المؤشرات الزمنيه بيان سور باسكو ملي كتقال الهضره ولا ما كتقال هذيك لا بارول كتقال في واحد الوقيته معينه بالتالي هذاك المؤشر الزمني كيتعلق بهذيك الفتره. بالتالي خصنا نردو البال خصنا نشونجيو ونبينو سيكو حنا راه ما داوينش على هذاك النهار بالضبط ولا غادي نشوفو بيان سور هادشي هذا بلا تاع حنا غير كنتعرفوا حاليا دابا على الامور اللي كتشونجا غير نعرفوا بدا شنو هاد الامور اللي كتشونجا من بعد نشوفوا باش كتبدل بالضبط. نعرفوا سيكو خصنا نردو البال لي برونون بيرسونيل. غنقول لكم اون جينيرال كنردو البال كاع لي مو ولا كاع لي زيليمون اللي كيعودوا على اشخاص ولا على اشياء ولا على حويجات اخرين. وبالتالي باسكو ملي غادي نشونجيو لو ستيل ديريكت غنشوفو بلي مثلا لي برونون بيرسونيل راه كيتشونجا. غنشوفو اوسي بلي كاينين لي بوسيسيف. لي بوسيسيف يعني كاع دوك العناصر اللي كيدلو على الامتلاك. اللي غنقول باغ اكزومبل انا جي تروفي مون تيليفون لقيت تليفوني بلي هاد لابارول غيقولها شي واحد ما غاديش يقول قال بلي لقى تليفوني لا غيقول بلي لقى تليفونه هو زعما انا كيدوي عليا انا. وبالتالي هاد مون هذا راه سي ان بوسيسيف ان ديتيرمينون بوسيسيف. وحتى لي برونون بوسيسيف جمعت كلشي في لي بوسيسيف يعني جميع العناصر اللي كتدل على امتلاك. غنشوفو حتى لي ديمونستراتيف. لي ديمونستراتيف حتى هما كيتشونجاو ما كيتشونجاوش كومبليتمون مي كاين واحد
واحد الحاجه بسيطه كتشونجا فيهم ولا كتزاد لهم بليطو. الوغ لي ديمونستراتيف بحال سو اللي كنديزيني دي شوز دي زيليمون اتسيتيرا. ملي كنقول باغ اكزومبل سو تيليفون سو بيرو باغ اكزومبل، من بعد غنشوفو سي كو راه كتزاد ليه واحد الحاجه اخرى سو بيرو لا اتسيتيرا. غنبداو بالعنصر الاول اللي شفناه دابا واللي قلنا كيتبدل هو لو طون فيربال، يعني هذاك لو فيرب اللي كاين في لا بارول راه كيتشونجا بيان سور كيتشونجا لو طون ديالو. لكن غادي نشوفو واحد الحاجه من بعد نقدر نقولو استثناء. الا خدينا باغ اكزومبل لا فراز خدينا دابا شويه جو سوي heureux انا فرحان. باغ اكزومبل annonce احمد، كاين لينا احمد الا قدرنا نقولو بحال هكا. جو سوي heureux انا سعيد يعلن احمد، يعني دابا مزيان. هاد لا فراز هادي كيف ما قلنا فيها واحد لا بارول اللي هي اونتر دو غيمي، تقدر تكون باينه بان تيغي يعني بواحد العريضه ولا بجوج نقاط الى اخره. هنا خدينا لي دو غيمي. عندنا ان فيرب انترودكتور ولا السوجي ديالو، يعني اللي كيدير هذاك الفعل، يعني الفاعل ديالو بكل بساطه. هاد لو فيرب هذا راه يقدر يكون انونس، يقدر يكون باغ اكزومبل انونسا، يقدر يكون انونس، يقدر يكون انونسا. مزيان غادي نشوفوا علاش خديت هادو. يقدر يكون انونس احمد ولا انونسا احمد، غادي نشوفوا علاش. تنعرفوا بلي هاد لو فيرب هذا اللي كاين هنا راه يقدر يكون في لو بريزون، وملي غيكون في لو بريزون خصنا جو لامبارفي. يعني ملي غادي ندير شونجمون، ملي غادي نمشي من لو ستيل ديريكت لو ستيل انديريكت، خصنا نعرف بلي هاد لو فيرب اللي كان ديجا في البريزون ما غاديش نخليه في لو بريزون، غنرجعو لامبارفي. وإلا كان في الباسي اون جينيرال ملي يكون في الباسي يعني في الماضي، في الماضي راه خاصو يرجع بلوس كو بارفي. ملي غادي يكون باغ اكزومبل في لو فيتور في المستقبل، راه خصنا نرجعو لو كونديسيونيل، كتبوها كامله كونديسيونيل بريزون، يعني دائما خصنا نردو البال، خصنا نكونو عارفين ديجا هاد لي طون هذا. ومن هنا كنقول لكم الناس اللي عندهم مشكل ولا باقي ما ضابطينش مزيان هاد لي طون هادو، راه درت ديجا دي فيديو كنشرح فيهم هاد لي طون، كنشرح فيها حتى الاستعمالات ديالهم، حيت هي واحد الحاجه مهمه واللي مرة كيسولوا عليها في الامتحان. غادي نشوفوا بلي الفيتور انتيريور، الفيتور انتيريور الا ما درتوش مراجعه لا كونجيكيزون غادي يجيكم هاد السميات ولا هاد الازمنه شي شويه صعاب. لو فيتور انتيريور هو ان طون كومبوزي، ما غادي نهضروا عليه بيان سور دابا. واحد لو طون كومبوزي لوكسيليير فيه تيكون في الفيتور. هاد لو فيتور انتيريور هذا علاش كنرجعوه تو سامبلومون لو كونديسيونيل، كونديسيونيل ماشي بريزون هاد المره ولكن كونديسيونيل باسي. امتى كنشونجي من هنا لهنا؟ بيان سور ماشي دايما، قلت في الاول كنشونجي ولكن راه ماشي دايما. غادي نشوفوا دابا هاد الاستثناء اللي كاين. الا كان هاد لو فيرب انترودكتور، هاد لو فيرب هذا الا كان في الباسي بحال انونسا راه هو في الباسي سامبل، بزمني خصني ندير هاد الشونجمون. الا كان في البريزون ولا في الفيتور لا ما غاديش ندير هاد الشونجمون، يعني كنهضر غير على هنا على هاد لي طون هادو. مثلا جو سوي heureux annonce présent احمد. لا نرجع لو ستيل indirect غنقول احمد annonce qu'il est heureux. il est le verbe être في البريزون، ما بدلتوش خليته في البريزون. علاش؟ حيت هذا في البريزون. مزيان. نفترضوا ان هاد لو فيرب هذا انترودكتور كاين في الباسي، هنا بالضبط الباسي سامبل. غادي نولي ندير هاد لو شونجمون هذا، غادي نقول احمد انونسا qu'il était. Le présent normalement رجع l'imparfait، présent رجع l'imparfait. supposons عندي هذا هاد لو فيرب هذا باغ اكزومبل في الفيتور، غادي يرجع لو فيتور يرجع بلوس كو بارفي. الفيتور يرجع كونديسيونيل بريزون. الوغ غادي نقول احمد انونسا نورمالمون الا كان جو سوغي اي heureux، جو سوغي heureux غادي يرجع احمد انونسا
normalement qu'il serait AIT, le conditionnel présent heure. ونكملوا. غادي نشوفوا واحد الحاجه واحده اخرى اللي قلنا كتبدل les indications de temps او les indicateurs temporels, les indications temporelles المؤشرات الزمنيه نسميوها كيف ما بغينا. هي فقط عناصر اللي كدلنا على الزمن، كلمات كتدل على الزمن بكل بساطه. غادي نشوفوا بلي هاد الكلمات هادو كتبدل، ملي كنبدلو قلنا لا phrase بلو ستيل ديريكت لو ستيل indirect. Supposons par exemple le style direct, elle dit la parole lettre date تستعملات فيها aujourd'hui. Bien sûr كتعرفوا شنو هي aujourd'hui يعني اليوم. إلا عندنا aujourd'hui مستعملة في لو discours direct يعني في هذيك لا parole lettre date في لو discours direct راه كترجع normalement ce jour là. غنقول لكم علاش. Supposons أنا مثلا أنا جيت نقول لكم واحد الهضرة قال أحمد ما نورمالمون قال غنمشي للسوق اليوم aujourd'hui. Je pars au marché aujourd'hui. ولا je vais partir au marché aujourd'hui. يعني هو يكون تيهضر مثلا على الخميس، نهار الخميس فاش كان قال لي هذيك الهضرة، باسكو الخميس فاش كنهضر معاه. لكن أنا جيت مثلا اليوم الحد غنقول لكم بلي أحمد قال لي بلي غيمشي، نقول اليوم لا، حيت الا قلت اليوم هنا غنكون داوي انا على اليوم اللي هو الحد، بالتالي غنقول غيمشي داك النهار اللي كان غيمشي هذاك النهار للسوق، بالتالي بدلت اليوم لهذاك النهار بكل بساطه. aujourd'hui كترجع سو جور لا. وهادشي بعدا باش نكونوا فاهمين راه سي ريسيبروك، يعني نقدر نديرو العكس. غادي ناخدو باغ اكزومبل ان اوتر انديكاتور hier. امس راه كيرجع نورمالمون لا فاي. نقدروا نقولوا باللغه العربيه البارحه، ما عرفت بالضبط واش بيناتهم شي فرق امس والبارحه، لكن في الفرنسي بيان سور كاين فرق بين hier ولا فاي. لا فاي باش ندلو على يعني البارحه ديال اولا امس بالنسبه لواحد النهار معين. اما اون فوا كنقول hier الا كنا مثلا اليوم في الحد انا سيغتينمون كنهضر على اش، كنهضر على السبت. لكن ملي كنقول لا فاي ديال شي حاجه، لا فاي ديال نهار الاثنين راه غتكون هي الحد. الوغ هنايا كنديرو هاد الشونجمون هذا من hier لا فاي. اولا الا عندنا باغ اكزومبل دوما غدا كيرجع نورمالمون لاش بدا غنقولو باغ اكزومبل قال لي غدا غادي نجي، غنرجع لو ديسكور انديريكت نقول قال لي بلي غدا غادي يجي. ما الا قلت غدا نقدر نقول مثلا هاد الهضره هادي قالها لي مثلا واحد النهار معين، وبالتالي غدا ديال هذاك النهار يعني ماشي هو فورسيمون النهار الغدا ديال هاد النهار هذا. افترض انه هو قالها مثلا الخميس، غدا ديال نهار الخميس هو الجمعه، وانا جيت نقولها لكم مثلا اليوم السبت، غدا ديال نهار السبت هو الحد، وبالتالي يعني ما جبتش الهضره كيف ما هي، وبالتالي غنقول الغد ليه كيف ما كنقولوا مال في الدارجه الغد ليه هو لو لوندومان. غنشوفوا اوسي سي كو maintenant دابا بيان سور ملي كنرجعو لو ستيل ديريكت لو ستيل انديريكت مكيبقاش هو كيرجع حتى هو سو مومون لا، هذيك اللحظه. اصدقائي غادي نكتفيو بهادشي اللي شفنا في هذا الجزء، نتمنى ان هذا الشرح هذا يكون مفيد لكم ويكون مفهوم. بيان سور باقي ما كملناش لا لوسون ديالنا، غادي نحاول نشوفوا التتمه ديالها في الجزء الموالي، وهنا نيت نخليكم فرصه باش انكم تطالعوا على الفيديو اللي كنشرح فيها لي فالور دي طون فيربو، يعني الازمنه ديال الافعال والاستعمالات ديالها، باش عندكم فكره ملي غادي نكونوا كنديروا لا ترانسفورماسيون ديال هذوك لي فراز من لو ستيل ديريكت للستيل انديريكت. فاذا كنتو كتشوفوا هاد لا فيديو في شي بلاصه اخرى من غير اليوتيوب، ما تنساوش تابوناو في لاشين مول فرونسي وتبارطاجيو هاد لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي يقدروا يستافدوا منها.